معك كان يرابي شيخ. حبط حبط. هات انت في قلبك ضرب لي حبط. ميني حمزة المعروف باسم تيقا، نسكن في السويقه هنايا، عندي 23 ans، jeune comédien، نحب الضحك، نحب ال musique. يدخل الثمانية ما يدير يعني والو هكا مليح. ما كيما نقولوا عقب الوقت تاعي beaucoup في الاستوديو، عندي تحت عندنا استوديو تاع نسجلوا فيه الغناء. ايه ويش يغني يا الغنى، يقتلنا في الليل بالغنى. يغني كي نكتب في الليل كا الفوق عندي. يغني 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 نعود ما ننجموش. Bon، الهدف تاعي من تاع DZ Comedy Show نبينوا للناس كيما نقولوا باللي الضحك هذا حاجة كيما نقولوا مليحة، ولازم كيما نقولوا تشاركها مع اي واحد، لازم تخلي الناس beaucoup يخموا positif، ماش غير كيما نقولوا تضحكوا في وجهه يعني خلاص. لازم كيما نقولوا يكون عبد ما على باليش قادر كيما نقولوا انت تكون صرات لك حاجة مش مليحة في النهار هذاك وكاره خلاص، تشوف معاك تشوف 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 قادر ننطق كلمات تردك مش غير تضحك، تولي حياتك beaucoup تفكر اللقطة هذيك. هذا هو ال but تاعي، مش تضحك، لازم كيما نقولوا ترد المقلوبة بويض بالضحك، على هذه الشيء ضحك. حمزة jeune Constantinois، قسنطينه بكل تعرفوا، يشي يضحك bien، ناس ملاح، قلبه بيض. اليوم الاول اللي عرفته فيه شغل عندي مده وانا نعرفه، عنده فرصة. علاه هو ديما حنا كنا نستناو فيه حاجة كيما هكا تجينا القسنطينه. واجد c'est bon، وحوايجك علاش يترعدوا هكذا؟ ايوا الاخر واحد ما شوية stress نحيت شي. OK خلاص normal normal، ها c'est bon. C'est bon. Normal. كيما دوكا. Be easy. La même chose، العقل زين، tout va très bien se passer. OK، هيا bon courage. Bon courage يا حمزة. ايوا السلام. السلام. سلام. معك من الثقة. ثقة. لاباس الحمد لله. قسنطينه خويا انت؟ قسنطينه هنا من السويقه هنا برك. شحال في عمرك؟ 23. الله يبارك. بارك فيك الحمد لله. درت المسرح déjà صاحبي؟ Jamais. D'accord. Jamais، ما غير نتفرج نقعد لهيكا كيما يجي حاجة. انا نتخاطر باللي هذا دور. ايوا حكيم دكار. Les hommes، les hommes صاحبي. ايه واش راح نقول لكم، والله ما يعني ما حاكمت لي خلاص باه نجي نحكي هكا، ما قلقت خلاص، كنت ما كنتش جاي خلاص، من بعد قلت والله نجي نحكي لكم انتم، نشكي لكم انتم تفهموني. كان نمشي هكا بيني بين روحي، من بعد وصلت للمرايه شفت، بعد قلت بالك ها غلطت، زدت وليت اللورا، زدت شفت مع المرايا قلت اها بالك مازال ما ناضش برك. الخطرة الثالثة كيما شفت مع المرايات ولات الحاجة صغيرة مكتوبة فيها روح خطيني، راني رحت عند واحد beau gosse عليك تا باشع. تما فوقت روحي باللي انا باشع. هذه صارت لي الصباح، ما عرف كنت صارت لك محمد، كنت صارت لك باللي فوقت باللي باشع. صارت تصرى لي كل يوم. صحيح، انا البارح وين فوقت المشكل كي ما تفيق بالليك باشع، الناس اللي دايرين بيك ما يقولولكش بالليك باشع، يزيدوا يكذبوا عليك، وهذه هي اللي تغيظك. تقول لي انا باشع دوكا par exemple انا باشع. Artiste خويا. صحيح، لا تكذب عليا parce que الناس تريسكي بعمرها، كنت تقول له هكا هيه باشع تعطيك الوجه خلاص راحت حياتك، ما تقدرش. وزيد ما تقدرش تقابض مع واحد جزائري، جزائري بعدا باه تقابض معاه لازمك نص ساعة préparation، واش علاه تحكي معايا قادر فيا سمحتي معاك المرة الاولى، وهادو ملي يحكوا معاك هكا ما يتقابضوش، يحكي معاك نص ساعة هكا ما يدير والو، يبقى يعيط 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 يعيط، ومن بعد كيما توصل خلاص واش بيك اسمع، فهمتني؟ هادو في éviter هم éviter هم. كيما عمي احمد، عمي احمد grand mafia عنده 15 سنة في الحبس، كيما خرج من الحبس رحنا نطلعوا عليه، وهادي شعيب اللي قال لي روح نطلعوا على عمي احمد، روح طليت عليه انايا هكا، شعيب وصل قبلي، وصل على 10 تاع الصباح، انا وصلت جوايه 12 ونص، كي وصلت جوايه 12 ونص قلت له عمي محمد على السلامة على جاتك واش راك لاباس؟ قال لي روح هنا توحشك، تخطفت انا شبيه؟ قال لي شعيب ما تخافش هكا برك توالف في الحبس يحكي يطلع صوته، parce que ما تقدرش تدخل الحبس كا وتقول لهم هكا هي اش راكم لاباس معليش نقعد معاكم، لتما تلقى والو. C'est grave، نهضروا على الحباسه. هذه éviter ها في الحبس هكا عقلية تاع محمد، ولينا ندورو معاه هكا، هو عقليته مليحة ومن بعد نسينا عليه، يدير مشاكل ما يتبدلش، عنده عقلية هكا، ونهار تبدل ولا تابه صاي مرضنا، تكون تمشي هكا يشوفك مداير الجل اروح هنا، شنو اللي دير في شهر كذا؟ على بالك باللي حرام. حنا بكري في الثمانينات وما كانوا عقلية الثمانينات، حنا درنا واش درنا ومن بعد جينا درك تبنا، بعد كي يحكي معاك كتجي تسمع تفهم والو، تولي لازم تتوب معاه، تولي لازم تقول واه عندك حق عندك حق، تما خلاص خلص الحكاية ما تقدرش تحكي معاه parce que يجيبك غير قال وقال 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 وانت ما تقدرش تحكي معاه خلاص في الدقيقة هذه. اسيدي éviter نا اخويا، بصح هو يكذب بزاف، حنا فينا عقلية نكذبوا بزاف الرجالة. انت كذبت في حياتك ولا ما كذبتش؟ صحيح، انا ثاني نكذب، par exemple كيما تكذب لازم تكذب على ثاني على من؟ على اللي تحبها. Par exemple تعيط لك وساعتك تكون وكي تحكي معها شو نسا فيهم عقلية تفيق لك. كيما تكون تمشي هكا وتشوف. نفيقوا كلش. Merci merci. Merci يا حمادي. Merci beaucoup. Merci beaucoup صاحبي، تفضل كمال. انا le rythme هذا هو ال rythme تاع show، هذا هو ال rythme تاع show. مازال الضحك شويه، مازال شويه l'humour. هو شويه stress. دير شويه فكرات كل مره تسبهم. شويه ملح لهذا ال rythme. عندك le rythme dans la peau، عندك la tchatche، عندك هذيك الهضره تهضر facilement، tu as le verbe facile. انا نقول لك يعطيك الصحه، مازالك شويه خدمه sur le texte، خدمه على ال texte. ال texte تاعك مازال ماهوش مبني. دخلت des personnages، هاد les personnages لازم نشوفوهم un peu plus، نشوفوهم اكثر، voilà. انا كيما يقول لك ثاني نوتيتها ال rythme، عندك rythme vrai عجبني، طاك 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 تاع le show. كاينه شوالا عينيك، العينين مهمين جدا سواء في المسرح ولا في le show. العينين صدر، العينين هما اللي ما نترجموا بهم الفرحه ولا الزعاف، ولا عيني كانوا في الارض من عيني يكون ما تبردينا. والا جمال دبوز جيبك هذيك، راك شايف، على بالك متاثر ولا، mais je préfère تكون style تاعك نتايا. دبوز على بالنا على يدير في جيبه، انت صدر نبغوا ثقه، اسمك ثقه، نبغوا style تاع ثقه باش الناس تولي دير كيما ثقه. صح. Bon courage وان شاء الله تكون معنا. يا حمادي. يعطيك الصحة، صحيح. هكا ولا هكا. شكرا. سلامة. Bye bye. بلاش. على بالك rythme كي فكرني بحينك غيرني في راسي، تاك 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 تاك، ناقش فيها l'humour mais fort fort. والله يكون معنا ان شاء الله. ان شاء الله. تعرفوا شكون l'Algérie؟ اللي شويه صعيب صعيب، محمد خساني. كيما نقولوا ما تجي تضحكوا كل شغل ي concentrer لك، مش كيما نقولوا على الهضره برك، ي concentrer لك على l'émotion، على العبد، على كيف يتحرك، على كيف كيما نقولوا يهدر. هادو الحوايج بكل كيما فيه en général، mais كملت bien fort، خلاص. Est-ce que ال texte عجبهم؟ بربي ان شاء الله، بربي ان شاء الله. يا رب. ان شاء الله على حب ربي. تكون مزير روحك. ان شاء الله، bien sûr. هذاك الشغل راك تفوت.